What's up guys? How are you doing? I hope everything is good. نتمنى تكونوا بخير على خير. It's been a while ما بقيت درت شي فيديو في يوتيوب. So عارف بلي الناس ديال يوتيوب غادي يقلقوا عليا، واخا يكون just one person اللي كتفرج فيا، mais المهم ما بغيتوش يتقلق عليا. المستقبلا باقي غادي ندخل هاد ال habit هادي ديال نولي نصور على الاقل واحد جوج ثلاث فيديو ثلاثة في السيمانه، حيت المشكل الوحيد اللي كنلقاه هو ال côté ديال local، يعني فين نجلس نصور شي بلاصة اللي تكون calme واللي نفوكسي فيها 100%. و en même temps la caméra ان شاء الله راه جاي الحل ديالها قريبا، ان شاء الله ناخذ تليفون جديد اللي يكون seulement basé باش نصوروا به les vidéos. الموضوع ديال اليوم en fait هو هذا الموضوع هذا كيدوي على partie من حياتي اللي كنعيشها كل نهار، هي ال ADHD، مصطلح اللي كيعني attention deficit hyperactivity disorder، يعني نقص انتباه وفرط الحركه. وصراحة من عقلت على راسي من الطفولة ديالي وانا كنعاني من هذا المشكل هذا ديال ADHD itself. le fait على انه كتحس براسك انت ك personne مختلف بزاف على الناس الاخرين، لا في طريقه التفكير لا في طريقه الخدمة ديالك. كتلقى راسك على انه دائما كتبغي توصل داك ال average او تعيش غير ال average، يعني المتوسط ديال الناس اللي كيعيشوا. le fait على انه تكون منظم، تكون كتقاد، المهم بيتك مرتب، الهيئة ديالك مقاده، ال tasks ديالك في النهار هما هادوك، ما كتخويش بنادم الى اخره. So باش ما نطولش عليكم في هذا الفيديو هادي، غادي ندوي على ثلاثة حتى اربعة ديال traits الا كانوا فيك نتايا ك personne، عارف على انه واحد pourcentage كبير غادي يكون فيك ال ADHD. وحيت ديال الحوايج اللي كنعانيو منهم هو ال short memory، كتبتهم قدامي هنا باش ما ننساهمش، حيت حنايا ال short memory عندنا مهلوكه. اول حاجة غادي نبداو بها اللي هي being messy، كتكون مرون في حياتك. وهاد la partie هادي صراحة I was like suffering from it، كنت كنعاني منها لمدة سنوات. من عقلت على راسي من صغري عمر ما قديتش على انه نقاد بيتي او نخلي بيتي مقاد مده ديال 24 ساعه. فاش كنقول being messy ولا نكون مرون، ها كندوي على كاع les aspects في الحياه، كندوي على الدار ديالك، كندوي على الشكاره ديالك، كندوي على PC. دابا نيت غير الا قلبت لكم la caméra ال PC ديالي غادي تبان لكم على الاقل واحد 80 tab في جوجل اللي محلولة en même temps، ستة ديال جوجل account، كل جوجل account شحال فيه؟ 20، 16، 30 tab et cetera. So كنكونوا vraiment messy لواحد الدرجة اللي ال person العادي غادي يشوفنا ما غاديش يصدق كيفاش حنا عايشين ولا كيفاش مواكبين في وسط الروينه هادي. و in fact فاش قلبت عليها صراحة وديبيت فيها اكثر، حنايا ك des personnes، الى نعطيكم exemple، الى مثلا هذا ال carnet هذا اللي كيبان لكم ما بقاش قدام عينيا، automatiquement دماغي كيصيفط ليا الاشارة على انه هذا ال carnet هذا ما كاينش في الوجود، ما كاينش، ما deleted، محي and so on. داكشي باش انا مثلا personnellement في بيتي I make sure ولا كنحاول نخلي على انه كلشي يبان visible قدامي، الحوايج، مكانه، les accessoires، ال PC، تليفون، دفاتر et cetera. نهار اللي شي حاجة كنخشيها في الماريو صافي تنسى حتى 6 سنين، 10 سنين، عام، عامين، 4 سنين، وانا ما واعيش بلي هذيك الحاجة كاينه. هذا اول sign اللي يدل على انه you have it، you have ADHD. Second sign، ندوزو second sign او العلامة الثانيه. دابا نيت كندوي معكم في la vidéo، ما كليتش من البارح، ما كليتش من البارح الشباب، والله العظيم اقسم لكم بالله من البارح في الليل ما كليت شي حاجه. علاش؟ حيت دماغي فقت هاد الصباح كنقول خاصني نكمل واحد الحاجة. هذه من واحد الناحية تقد تكون كحاجة positive وحاجه négative. حاجة positive حيت حنايا ك ADHD people فاش كتشوفوا شي source ديال الدوبامين او فاش كنشوفوا شي حاجة اللي تجيب لنا واحد الدوبامين او واحد la dose كبيرة ديال الدوبامين، تبع ديك الحاجة وما كتبقاش واعي ب l'entourage او لا ب other things اللي الناس العاديين كيوعاو بهم. مثلا جاني الجوع او لا جاني العطاش او لا عييت او لا راه قد نسخاف او لا كذا. و short story اللي غادي نعاودها لكم، تقريبا عامين هادي و 3 سنين je pense، 2023، oui، الاخر ديال 2022 الاول ديال 2023، كان جاني فقر دم الحاد بسبب هادشي، وكنت فقدت اكثر من 22 كيلو اللي مشات ليا بسبب هاد ال obsession هادي، حيت فاش كنجلس النهار كامل، كنفيق مثلا الصباح كنمشي كنقرا في المدرسه، كنسالي مثلا مع 12 ولا مع 6، كنبقى من 6 العشية par exemple حتى 2 الصباح، 3، وكنعاود عاوتاني نفس le cycle، ما واكل ما شارب ما والو. And so that ما كنتش واعي على انه راه I gotta eat، خاصني نتهلا في الصحة ديالي، خاصني نتريني، خاصني نشرب، خاصني زعما نشرب، ناكل، نشرب et cetera ونرتاح الناس. Automatiquement في قل من 6 شهور طرات لي chute ديال اكثر من 22 كيلو. This is it. وفي الفيديو الجاي ان شاء الله غادي ندويو اكثر على ال ADHD signs. عطيتكم دابا جوج 30 ثلاثة حيت la vidéo بغيتها تكون قصيره، وهادشي اللي كاين. تبارك الله عليكم.